باش كتعجبني اخويا، حق الله سعدات كتفرزات راحتك، la salle، فورما، l'entraînement. خويا قول لي كيفاش كدير، عطيني شي نصيحه. اخلا غادا، هي عارفه الطريق. ياك والله خويا انا راضي. عاود قول اش قلتي. قلت لك دابا سبابي في l'entraînement هو انت. لا لا، قول الصراحه، والله ما نضحك. نقول لك بصح كتريني بزاف وكتبان ضعيف. داكشي علاش انا ما عرفتش قدوه، ياك. كون كنتي نضر غنتموتيف غنقول. بلاش لا مراد خويا كيتريني، ما كيترينيش بزاف ومقدر. لا تبارك الله صاحبي. وما مراد تقدر. تانسبيريتي منه. اخويا. ما تانسبيريتي منه. مراد تقدر اخويا. علاش ما تانسبيريتيش منه؟ حيت ما كاينش معايا. لا، داك الوقت اللي علاقة كنريح معاك. معاك ما كنريحش معاه هو. ايوا. فهمتي؟ ما انسبيريتك والو اخويا. لا ماد فورما ولا الكريشه، لا ماد فورما والقلب عامر ولا الكريشه. ولكن كنت انسبيرا منك في شي حاجة اخرى. بيع وشرا. انا واعر في بيع وشرا، انت كنت انسبيرا. اه واعر عليا، فين الصنداله؟ ها انتم اخوتي، واعر عليا هادي، ها هي ب 5000 ريال. بشحال شريتي هادي؟ قول الحق. 250. 250 درهم. انت بياع وشراي ناضي، اسكت.